استاذ، بنتك جالها استدعاء ولي امر. ليه عملت ايه؟ اندهلها واسالها بدل ما اخش اجيبها من شعرها. يا منى تعالي هنا. نعم يا بابا. انت جالك استدعاء ولي امر ليه؟ يا بابا ماما مش عايزه تفهم اني كويس مش وحش. ازاي؟ يا بابا بيستدعوك عشان انا شاطره وممكن يكرموني كمان. بجد والله؟ طب كويس. مالها؟ ما هي زي الفل اهي. طب اسالها ايه سبب الاستدعاء. ما هي قالت عشان يكرموني ولا ايه؟ هيكرموك اخر كرم يا اخوي. يا بابا الناس بتسال اسئله عبيطه وانا بجاوب عليها، ترجع تسال نفس الاسئله بس بطريقه تانية. رحت انا قلت لها بقول لك ايه، انت عايزه ايه بالظبط؟ ده مش تعليم، ده لف ودوران وحوارات. الله يخرب بيتك، هو انت قلت لها كده؟ يعني هو انت هتجيب ايه دكتوره؟ روح بقى عشان تتكرم. بنتك مشرفاك يا حاج. من ناحيه مشرفاني فهي مشرفاني. تعالي لي هنا بقى. ده كده اسلام.